السينابون بالنوتيلا او شوكولاته او صوص الشوكولاته. شوكليت. تمام. دي بقى محشيه كنافه. طلعت بقى ايه يا يويو؟ ايه؟ الكنافه من بره. اوه. بص زي بقى ما انتوا شايفينها اهي. اهي مدوره. تمام. مش رول، لما كان رول هنشوف. دي كلها كنافه من بره. ماشي. ده احنا لازم ناخد عليها من فوق حقنا صوص يعني. كريمه اه. وعليها شوكليت. اه. طيب هنقسم ده النص كده. اه. عايزين نشوف من جوه ايه اخبارها بقى. ده احنا لازم يا بابا ناخد حقنا. استنى بس، استنى. كنافه مقرمشه ايه؟ فظيع. فظيع طيب موت. بص بقى، ها في حاجه؟ مش باين. احنا ايه شكلنا مش عارفين اي حاجه. هنقطع لا يا باظ. وهنقطع. هنقطع ايه ده؟ يا لهوي. اوبا اوبا اوبا. طيب اوبا اوبا لوبا. بص بقى. خيرت الحاجة. طيب امسك دي بقى. شكرا. امسك يلا. امسك. شكرا. ايوه. ها ايه الاخبار؟ كويسة. كويسه؟ ايه الاحساس؟ قول لي يعني ايه كويسه يعني؟ جميلة. هدوق كده. ده ثواني بقى كده. طيب ثواني. بسم الله. انت كده اخدت الكنافة بس. انا مش حاسس غير بالكنافه. بص يا ايوه، انا مش فاهم حاجه. تمام. دي فيها صوص. ها انا مش حاسس غير بالكنافه ومسكره جدا. هدوق كده. انا بقى الصوص الابيض ده مش عاجبني خالص. ايوه بس فين يا جماعه فين السينابون؟ فين فين وفين صوص الشوكليت؟ انا كل حاسه كريمه. ولا هدوق كده حتى. انا مش عارف والله. دي برضو كنافه. اوه. لا بالنسبه لي غريبه جدا. عباره عن كنافه مسكره جدا جدا، عليها صوص كريمه من بره، صوص شوكولاته طعمه مش باين خالص. لا يعني كنافه بس، مش حاسس بعجينه سينابون خالص تماما يعني. احبطتني يعني جدا جدا. ولا